مساء الخير، عاملين ايه؟ كان زمان في فيلم لمحمد هنيدي اسمه امير البحار. كان في لقطه كده وفي ممثل بيقول انا كان نفسي اكون راجل في بيتي. الحقيقه من المفترض ان انت تكون راجل في بيتك، سواء عربي اجنبي ايا كان جنسيتك ايا كان ديانتك. فالمفترض ان انت تكون راجل في بيتك، حتى لو كنت حيوان المفترض تكون راجل على اهل عشيرتك يعني. دي الغريزه الذكوريه يعني. المهم يعني، فانا بقعد اقلب كده، ساعات بتجيلي حاجات بقعد، فلقيت حساب اسمه العائله الفرفوشه. المهم الحساب ده دخلت عليه، لقيت ان واحد ومراته وحماه وحماته وبتاع بيطلعوا يرقصوا ويطلعوا يعملوا فيديوهات وبتاع، ماشي ما فيش مشكله، الناس فرفوشه يعني، ما عنديش مشكله. لقيت في كومنت من ناس بتقول للراجل ده احنا مراتك عجبانه ومراتك بيضه ومش عارف ايه وبتاع. يعني انا ما يعني مش عاوز برضه ادخل في اعراض وبتاع، ان برضه ده بقى حرام يعني، بس يعني انا شايف ان الموضوع بقى اوفر قوي بجد، وعدى الليميت كتير يعني. لما دخلت على محتوى الناس دي، لقيت الفيديو ده. لو سمحت عايزين بس نصور فيديو مع الاستاذه دينا. مفيش مشكلة، بس الشباب دي كلها معاك؟ يصوروا معايا. خلاص روحي يا بنت استواري، بس اهم حاجه تشيلوها وارموها في الماء. بس اهم حاجة ما تكونوش فرافير. ما بحبش الفرافير. ما صاحبش فرافير حتى لو راكبين فيراري، انا صاحب بالتقدير. المهم ان الفيديو ده المفترض ان هو رد على الراجل اللي قال له كده. يعني الراجل اللي قال له كده ده الرد بتاعه. يعني الكومنت اللي قال له احنا عاجبينك مراتك عجبانه ومش عارف ايه واحنا ده الرد بتاعه، الرد بتاع العيله دي. الفيديو ده ان هو يلا خدوها وشيلوها ورموها في الميه والله انا يعني، انا مش راجل قانون او مش راجل عندي سلطه او حاجه، بس والله فعلا اللي احنا وصلنا له ده، او الناس ديت لازم تتحاسب، الناس دي حرفيا لازم تتحاسب. والله فعلا لازم بلاغ للنائب العام، الناس دي لازم تتجاب وتقف قدام النيابه. اللي بيحصل حرام، اللي بيحصل والله العظيم حرام، حرام بيوت يحصل فيها كده وحرام يعني مش عايز اقول رجاله، والله حرام تبقى في ناس يعني ديوث بالشكل ده. الموضوع فج يعني. انت لو واحد شاف مراتك، يعني انت لو مراتك الطرحه معاها مش عارف طالعه ايه، انت مراتك لابسه ضيق، تبقى يعني واحد بتغسل في مراتك. يا اخي يا اخي خلي عندك دم، يا اخي خليك بني ادم يعني. والله انت لو حيوان، والله لا، انت لو كلب هتغير على اهل بيتك والله. الناس المربيه حيوانات، لو كلب هتغير على اهل بيتك. دي القطط اللي بتنط على بقى ما عندهاش الاسلوب ده يا اخي. فانا رجاء والله بجد يعني، اللي عنده فكر ازاي نتخلص من الحاجات دي، يا ريت والله يا جماعه يبلغني في الكومنتات. يعني الموضوع بجد حارق دم جدا جدا والله. وبس اشوفكم على خير ان شاء الله، مع السلامه.